خمسة ديال الاسئلة اللي العلم اليوم مازال ما عندوش لهم اجابه. والسؤال الاخر الا فكرتي فيه شوية غادي يخلع. اولا، واش هذا الكون كامل لا نهائي؟ ولا نهائي ما كيعنيوش بها كيتوسع، بل كيعنيو بها واش كيتقلص او لا كيتمدد بطريقة لا نهائية حسب المفهوم ديالنا البشري. السؤال الثاني هو واش السفر عبر الزمن possible؟ وبهذا السؤال راه تعني السفر للماضي، ملاقاة الاجداد ديالنا، او السفر للمستقبل وملاقاة الاحفاد ديالنا في الارض. وهذا السؤال راه ما كيعنيوش السفر لشي كوكب معين بشي سرعة معينة وما تكبرش في العمر ديالك مقارنة مع الناس اللي هنا في الارض، لان هذه راه déjà مثبوته علميا وعمليا. ثالث سؤال هو كيفاش بدات الحياة اول مره؟ علميا معروف ان اول كائن حي تواجد في المحيطات، ولكن بالرغم من العديد من الفرضيات سواء العلمية والروائيه، الا ان الجواب اللي غادي يقتنع به العلم لازم العديد والعديد من الادلة الاكثر دقه. والسؤال الرابع، واللي هو اللي كيزعزع الا جيتي تفكر فيه واحد شويه، هو واش هذا الواقع اللي حنا كنعيشوا فيه دابا حقيقي؟ الى وصل هذا الفيديو لاكثر من 400 like غادي نحط لكم الفيديو ديال الجزء الثاني على الاسئلة اللي مازال محيرين العلماء لحد.